حاجة قطيفة الهواء هايلة. وشحال هذه المتر؟ 120 الحاجة. راني ديت فت وقطعت. كيف الحاجة؟ فت وقطعت من هذيك كان ديت منها. معليش معليش. المرة الجاية قولها تجي لها. راح تجي هاك. بدا طاحت لي هذه طف. وين أمي؟ هذا تاع هذا 160. ها وراح. قلت لك السلام عليكم. في ال live المكي في ال live. روج بودي في مرة باجي. هم عبد الجي طالعوا صباح الخير عليكم. نحترم 6 ويحيى ويحيى واحد احمد من قدم لي شوي قدام 50 500. زيد 310 كل 50 قدا ولا قداه هذوك الجودة اللونين 200 وهذه 50 نلف هاي 50 وهذه 59 و500 9500. وقسم الاخ منها من يجيب 3 ونص. الله يبارك يبارك فيك. 3 ونص. احمد قدا الدراوات وين هذا كان حاجة. اكل. هذو في زوجهم هنا. نعم هذو في زوجهم هنا. اي في زوج. 600 راس بالمية. بارطاجيو لنا شوي ال live برك تعيشوا. انا ندير live. Live. باه يشوفوا الناس عاملين العياشة ربي يعينكم. شكرا اخت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ميرا شكرا. موفقين بالله. وعليكم السلام. بارطاجيو لنا ال live برك. شوفوا نعطيكم les motifs. حل لهم تشوفوا ال motif هذا يشوفوه احمد. احمد اسمع حوس على la beige. هاي la beige. ياك خدمت له beige. ها d'origine ها ماشي d'origine. ها دوري كاينه واحدة في البلاعة بحدا نجيبها. كيف كيف. ليه هذه شبيها ها. هي d'origine. 6%. حل لهم تشوف يشوف. روح احمد حل لهم حل لهم يشوفوا باش 600 راس ب100. هذا الدراوات قلنا 600 راس ب100. السلام عليكم. Rideau كوزينه عندكم؟ عندنا تاع 25 كاع كبر. ما عندناش اللي في التيل. هذا شو ال motif هذا؟ بارطاجيو لنا ال live يطلع شوي برك. صاي نبداو نحلو لكم دراوات 59 نحكي لكم و500. اش كاين. شو البارح ما تحلتش شوف البارح هذا. شوف لنا البارح. هاكا الاخت مثلنا هاي هي فيها صفر. مادام يستناو فيك باش تحللهم الدراوات يشوفوا. حلم تشوف هذاك المثل. هاي يا خويا انا حسن. أبسط. حسن. نحكم. هذه هاي صار هاي هاي هاي. زيد حللهم احمد يشوفوا ما هاتي. تبقاش. من هذه 600 راس ب100. حللهم المكي حللهم. بسم الله ما شاء الله. هيا بارطاجيو لنا ال live يطلع 600 راس ب100 دراوات. يا سيدي الحق ما تديرش. الحق قدام. عاش هيا. نجيبو واحد يومين ولا 3 ايام نزيدوا لهم قنبلة تاع 10,000 المكيف. واحد يومين ولا 3 ايام نزيدوا نلحقوا لهم القنبلة تاع 10,000. جديد. توتا. ويجلس اخينا مثل ما راه مازال الاخ ريتو قد نعطيه الصرف. قلت لك حكمت 59 ولا 500. ما قلتش. قلت لك. قلت يعطيني 500، هاي شهده. هذه كي صار. خلاص. زيد كملها. ثبت روحك. زيد كمل 40,000. 59 60 هاي. ايوه. هاي. راح على الوجه. هذا. بارطاجيو لنا ال live. هذا راه. بصح نعسوا لهم، ما تبخلهمش. عاد. ما تبخلهمش، روح. سلعة اليوم ماشي كل يوم، هي الدراهم. حل، شوف احمد منا، حل الهمشي هذا مليح بزاف هذا. حل الهمشي هذا، حل ها الرحله ها 6 مترات ب 100 دراوات. ها ها زاد. تاع درا غنيين عن التعريف، الدراهم كاش لي كاش اللي يجيب الدراهم كيما بازار باش تصور، محال محال. الالوان تاعنا مدروس ها هو. يكرهونا يكرهونا. اللي كرهنا قال لك ما حفرنا قبر واللي بغانا ما بنى لنا قصر. شوف السلعة يا وليدي، شوف. حل الهمشي. يجي مع الشربه هذا، شوف. هذا يحل يا بيتي. والله غير يجي مع الشربه. الله يبارك يبارك فيك اختي، بارطاجيو لنا ال live، مانيش نشوف ال partage. والله طول. غير يجي مع الشربه. سلام، تفضلي خالتي. شوف السلعة تاعك يا ودي. عم اللي كانوا يحوسوا على الدراهم. يا 6 ب100، اللي قالوا لي ب 25، 6 ب100. ها تتكلم. زيت البارح نشري الازرق. تتكلم يا أخي. جبتوه وين هذه الازرق اختي؟ هذه بضاعة هذا تتكلم. هو كان هنا، تبان لي ما شافوهش برك. هذه زيد، بضاعة ضيع. تتكلم، ما زيد. سغلت. تشوف السلعة. بضاعة هذا و tissu. مازال ها. وال tissu شوف ثاني. مليح. انا هذا وين حليناه. وال tissu ثاني هذا. ها نقول بشحال؟ بالك سلعة قديمة ولا ها. زيت البارح في نشري. الكرتون ها. هيا اللي يعجبها الدرا دير عليه capture وتجي تولي المكي تهلا فيها. في الكرتون ونحلوه ها. ها يا احمد ثاني يتهلا فيكم. ها الرحيه زاد. بعد. زاد حللهم المكي نشوفوا حل. ها يا احمد حللهم. يقولوا قديمة soldé، والله حنا جديد وصولدي ها. ها. ها قطعة ها. نعم. جديد ويصولدي. ونديروا له promotion. ها جديد في نجيبوه ال promotion. ونديروا له promotion. ها. ها. هذا. وهذا شبع المكي. أوه. شوف شوف. كيف هذا والله غير شبع. غير جديد. اصبر خليهم يشوفوه، خليهم يكحلوا شوية. خلي. هيا بارطاجيو هنا ال live يطلع 50، تما موش حاجه. ال page فيها 166 الف تفرجها 50 واحد، الحمد لله. الله يبارك يبارك فيك خويا. انا عطلي اللي فيه ورده الزرقاء عايش. شوف ورا السلعة. اللي فيه ورده زرقاء المثل. شوف السلعة. ها. شوف السلعة. هاي فرحي. هذا قريصات. بيعوا لي rouleau وارواحي اختي، تحبي نبيعوك هذو اوكل. وشني الرحيه؟ انا مدايرين الرحيه 600 راس ب 100. روح زيدنا عسلهم هذا، روح زيد اروح على لهم الجديدة المال. الرحية الربيع ما شفناهمش. هيا روح. كاش ها كاش اللي جابوها. رحي. غير تهنى. رحي شوف. ما يباتش. شوف. 6 مترات ب 100، الله يبارك 6 ب 100 يبارك فيك وال sachet أختي، الله باطل. يحفظك. بارطاجيونا 6 مترات ب 100 نعطيكم 53. 6 3 مترات ب 50، 3 مترات ب 50، 6 هاك مترات احكم ب 100. وليدي. روح ارحي زيد حللهم، تشوف حللهم عوم شوية انك يجبد لهم. كاين اللي يحوسوا ها وهذا مش محلول. قاعد من الزبائن. اي هما مش راح نشريو. ان شاء الله. الله يبارك الله يحفظك. عندك فيها الفيرساس الاخضر، فيها الفيرساس الاخضر كاين الخلاص الرحيه. يا زيد ما شاء الله. وكياج. الحمد لله. شكراً. تتكلم. شوف. ابكي. هات الحجرة هذا، شو تاع الحجره؟ ابكي. شوفي تاع الحجرة هذا 6 مترات ب 100. ها. قلبي حرق. خمسة ثلاثة ب50 الرحية. زيد حللهم، شوف عندهم كيف يبانوا الاخرين. زيد ما شاء الله يهبلوا. ها النوار. الله يحفظك. ها النوار ها. وين راهم العرايس؟ وين راهم؟ 6 مترات ب 100 قلنا. دراوات 6 مترات ب 100. كاين توصيل لسطيف اختي؟ ما نديروش التوصيل، التوصيل نديروك في عفسه اخرى الفوق. دراوات رانا اللي الحق الدولي ما لحقش يسامحنا. يا مخليف. الرحيه اخرى كش معايا مخليف والله. هاي هاي هاني قلت لك هذو كل 6 مترات ب 100. ها 6 مترات ب 100. كاين فايت 100 موديل ولا 150 موديل. هيا راح زيد هم يجيو ليه. المهم اللي عجبك ديري عليه capture وجيبي لعمك المكي برك دوك يقص لك، دوك يرحيك عمك المكي، دوك يتهلا فيك. عمك نبيل، هيا روح زيد حللهم نبيل يشوف. ما شاء الله ما شاء الله. ها اجبد لهم عملهم شوي. هيا قلت لك هيا هذا في كل زمان 6 مترات ب 100، 3 مترات ب 50. يصلح حتى في طابلة الكوزينة. لا زيد هيا حلها لهم احمد يشوفوا ما تبخلهمش. يا سيدي هاو زيد معاهم. مليون. شوف هذا جبناه وزدنا جبناه وزدنا جبناه وزدنا جبناه وزدنا جبناه وزادوا دوموندوه وجبناه. هاي وهانا نجيبو فيه. هانا نجيبو فيه ان شاء الله. هاي بارطاجيو لنا ال live. نشيت نشوف ال live 150 vues برك. قلنا 3 مترات ب 50، 6 مترات ب 100. الرحيه زاد. ها صغر القوة تتكلم. هنا ساسكت قليلا. هنا ساسكت قليلا. قماش فيتنام اختي، موش فيتنام بصح بال qualité المليحه، مش اللي تفنزر هذاك ويدير. هذا قول غسلي. موش فيتنام، هذا غسلي وقلبي. qualité المليحه. ماشي فيتنام هذيك. 3 مترات ب 50، 6 مترات ب 100. هاي الرحيه. زيد ما تبخلهمش المكي، نحللهم ما تبخلهمش. ولا زيد 6 مترات ب 100. ها هام l'affaire. راني مانيش نشوف في ال partage وين راهم الاوفياء تاع 5 قسنطينه. زيد تبخلوش الناس، خليهم وراهم العرايس وراهم هذا صاي. زيد حللهم الاحمر هذا الروج. هذاك تاع ال couleur deuxième تاع الباج اللي كنا نشوفوا فيه. كنا نشوفوا فيه. هاي الروج deuxième couleur. عايشك تاع الفيرساس الاخضر ربي يحفظك. تاع الفيرساس الاخضر كاين. تاع الفيرساس الاخضر قول هم مازال ما كانش. ما كانش خلاص اختي. يكون ان شاء الله. بصح يكون ان شاء الله. ونجيبوه رحيه 6 ب 100. عايشك تاع بارطاجي ولا مانيش نشوف ال partage. هيا احكم 25. هيا وديروا capture وروحوا عند عمكم المكي. هاك وليدي. زيد حل حللهم تشوفوا. البضاعة تتكلم. كنا نحط من هنا. البضاعة تتكلم. المكي عبالك انا نعدل في هذا ونعطي راني هذا. نعدو نشوفوا جديد هذا ثاني موديل جديد هذا. هذا tissu تاعو والله غير فيه deux couleurs هذا، هام سامين بعضهم، هام les couleurs. شوف tissu والله غير مليح. هام les couleurs. حللهم ال jaune وبعد حللهم ال crevette. ال jaune هذا راه. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما شاء الله ربي يحفظك. شوف لهم. ها عطيني 50. ها هي اللحية. ها ما تبخلهم كلمك. ما شاء الله بارطاجيو لنا ال live الله يحفظكم. 6 مترات ب 100. الرحية 6 مترات ب 100. الدرارة 6 مترات ب 100. 6 مترات ب 50. هاي زاد الرحية. روح ارحي لهم مني. ارحي ما يباتش. حل احمد، حل احمد، حل لنا هذا احمد. هاو تاع تيجر هذا، حل لهم تشوف هذا من والله من هذا. شوفوا منك كيفاه جاي، شوفوا منك كيفاه جاي. سمى هذا الفون تاعو هذا يجي في الحاشية ساعة. زاد عندكم شانيل؟ كاين شانيل اختي. هذا troisième couleur تاع ولا وال rouge. شانيل ما بقاش. beige وال rouge وكاين ال bleu vert. هذا هاو ال bleu vert. ها مازلنا نقولها. بارطاجيو لنا ال live لينا ما شاء الله. زيد اعطيني حللهم. هذا ما بقاش لنا بزاف. حلت شو الرحيه. ها بالرحيه 6 مترات ب 100. هذا ما بقاش. اللي عجبك ديري لي capture وروحي عند عمك احمد والمكي يتهلاو فيك. عند عمك احمد يقعد معاك نص ساعة بصح يتهلا فيك. شوف هذا تاع بربري، ستير بربري هذا. ها شوف دير صون والله دير قولها قاعدة والله دير. ها هاي الرحيه. ها ما تقولهاش فرنسا. فرنسا فرنسا. روح روح حالنا نمشيو من هنا. شوفوا هاي بارطاجيو لنا ال live يطلع. هاي اللحية 6 مترات drap ب 100. 6 مترات ب 100. 3 ب 50. 3 مترات ب 50. اخر ما يفهم. هاي حللهم شي، حللهم يتاملوا مليح. انا معاهم. تروح معاهم؟ انا نروح معاهم. مية. دراوات الولاد 20. ها روح حللهم. ومن الناس التبني. زيد حلل. نعم؟ ميكس تيجي تحوس جنسي. ماشي واحد يصلح بنات ودراري، مو بنات مو ولاد، مش تاع الجنس. فهمت؟ مش تاع الجنس. افتح لنا هذاك ال vert. وين vert اختي؟ حللهم شو ال vert هذاك المكي. وين vert؟ هذا ملي عايشك كي تخلص دراوات نعطينا شانيل اذا تقدر ربي يحمد. اختي وين شانيل اللي راكي تهضري؟ تهضري شانيل تاع الفيستير خي. كامل يهبلوا، واش نشري واش نخلي؟ ها شري شوية وخلي شوية الخطرة الجاية. المهم روحي عند عمك المكي يتهلا فيك. بارطاجيو لنا ال live يطلع. هاي حل لهم هذا ال vert. خلي عاش دير هذيك ال sachet. مد جيب sachet معك. زيد خلينا نشوف هذا المكي، قلت حل واحد، حل لنا ال vert. وين ال vert؟ هذا هو ال vert. بالك انت تشوش على هذا. على هذا. هذا الصاي، هذا ال vert. وين؟ هاتي أختي، هاتي. حل لهم شو هذا. هاتي مثلا يديه. عندكم كتان اني anti-tache؟ كاين anti-tache؟ anti-tache كلها قعد لنا موديل. قلنا الموديل هذا ب l'anti-tache يا اختي. ها ها هذا هو الموديل اللي كاين في l'anti-tache. زيد هلا هي 6 مترات ب 100. بارطاجيو لنا عندكم. إيه. اختي هي دوك نخلصوا لتحت برك، بارطاجيو لنا ال live يطلع برك. مكي احمد حللهم ال vert هذا اللي فيه ال vert هذا. ها ها حللهم شوف. هاكي يا مدام. حللهم شوف ليه تاع اللبسه. OK اختي ما كانش. هاك. اللحية 6 مترات ب 100، 6 مترات ب 100. اها راح ارحي زيد. 50 والله لا لا. ما على بالي بك. انا هزيت ال 50 وحدها ولد. راح حلنا احمد حل. ربي يحفظك عايشك اخويا عايشك. حتى نشوفوا رقماش تاع ال potage، دوك نخلصوا دراوات نعزكم تاع ال potage. ممكن غلطت فيها اخويا والله يعني. وهذيك هذه ليها. عطيتها لك هكذاك مطبقه. فهم رواحكم. شوف نقول لك انا ولا غير حطيتها خمس، شوف صفر. يعاودها دقيقة. قال 50 ولا والله شوف. قلتها. روح حلنا هاي احمد. 50 حطيتها. حلنا الدرهم. 50. هاتي لي 50. والله غير على بالك جبتها هكا. حلنا الدرهم، روح صح روح. ها هاك بيه. شحال المتر اني؟ مش غلطين. 18 من فضلك اختي، 100 المتر. ها دوك روح ها خبيري. جا في تقول. ها بالك هذا هو ال vert اللي كان تسقسي فيا عليه. زاد هاي ارحي، حط من هنا، حط من هنا وجبد لهم من يشوفوا. حللهم ال marron هذا. ها 6 مترات ب 100، حللهم يشوفوا، ما تدخلهمش احمد. قولنا كم خبصة طاب دوك نعطيكم اختي. بارطاجينا نكملوا نعطيو الدراوات برك. عباك 6 مترات ب 100 الرحيه ومن بعد نروحوا لكم. هاي ها بارطاجيو لنا ال live يطلع. 6 مترات ب 100. منيش نشوف ال partage طول. في sachet مثل ما احمد هاك. صورنا. صغيرة ولا كبيرة؟ بساطات صورنا كم بساطات هي اختي يعني معاك. هكا الحال. هي دوك نخلفوا الدراوات دوك. هاي هذا باهي بزاف هذا والله غير شبعه. وين كنت مخبيه هذا احمد؟ كنت مخبيه ديال الدار. كنت مدير الدار. اي والله حللهم شو هذا. ها حللهم. هذا ما بقاش شيء. حلا حلا يشوفوا. الله يبارك يهبلوا. شكرا اختي. هيا اللحية. ها اني واني ثاني والاني ثاني. الاني اختي 20 في المتر. المورد 6 مترات شوية معك احمد. ب 100. روعة ما شاء الله. الله يحفظك خويا جليل. جليل اجبد احمد اجبد، ما تبخلهمش، اجبد ما تبخلهمش. هيا هيا اللحية. ها ما شاء الله. هاي زاد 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 اجبد. عم احمد بارطاجيو لنا من هذا منا ما درتلهمش ما نعطيلهمش. صاير دوك. روح اجبد لهم يشوفوا احمد. طيب ما تبخلهمش احمد. هيا اللحية 6 مترات دراوات ب 100، 6 مترات ب 100. بارطاجيو لنا ال live. عندك توصيل تيزي وزو اختي؟ توصيل ما نخدموش في الدراوات. هاي هذو من اللي قلت لكم كاين قداه، كاين قريب فايت 150 موديل. 6 ب 100. ها وكل على بعضهم 6 ب 100. ها ها من الموسيقى نعت لهم شو هذا. نروح زيد وراي اصحاب الذواق الرفيعة. est-ce que ال qualité تاع l'image تبان لكم بيها. هيا احمد داي. باي باي. لا لازم واحد معايا. OK يجيك معكم المكي. زاد نعم سلف. ها تاع رمضان كريم اللي كان تحصل فيا عليه. ها ها تاع رمضان. ها ما بقاش كمية قليلة برك، بقات بالك واحد 5 مترات. هم الناس ال couleurs في des couleurs. ها من هذول من هذوك تلقى سكاي. ها سنة ترى فوت مسيو جيلان. زين شكرا اختي، تبان مليح مزيان تنزل تبان مليح هيا بيا على ماشي يبان مليح. زين لا عاد انا عاد شنو ناحية ولا نجي الكوزينة لا كارو هذا. فهمت؟ صوروا بجنب ها في des couleurs كاين la carreau كبير. ها l'anti-fuite اللي كانت تحسب فيا على l'anti-fuite. ها كاين هذا وهذا وهذا وهذا، هذا من هذا توصيل الى الصحراء متوقف توصيل مع l'anti-fuite. هذا ما يعذبش الماء. هاي الطرشونه اللي سقسونا على الطرشونه، هذه 15 هاو la carreau اللي كان يسقسو فيا على la carreau. هذا تاع كوزينه تاع ها سكاي. اختي دوبلي la page كاينه طالقين. هذا سكاي تاع كوزينه تاع الطوابل تاع ها زيد. هذا هام les couleurs اللي فيه rose bonbon beige beige clair marron و l'orange وال rouge وال bordeaux. ها و l'orange، هاي l'orange ال noir ال pistache، هذه ال bleu roi ال gris، هذه ال rose بن vieux rose، هذه ال jaune clair وال beige. ها شحال يدير الصغير 40 في المتر. وهاو الباش هذا تاع متر ونص. وكاين هذا تاع متر سنة. ها وكاين هذا تاع شنو تاع متر. هذا تاع عيد مبارك، هذا تاع رمضان كريم، هذا ها هذا عيد مبارك، هذا لاكار. هاوري ايه ادخل. ربي يعيشك ربي يعيشك يا صابرة. ها ها منا هاو الفورير، عندنا الفورير لازم تتخلاو جيتوا لعمكم رشيد منا. هاو مسامينا برك. ها تفضلوا ها قال لكم تفضلوا. ها اعطي لهم جديدة عمي رشيد، وين راه؟ نعطي لهم جديدة. هاي هاني من الكتان صوتيت لكم البشامه. قاي تهلاو عند ZFH Shoes عمكم رشيد دوك يتهلا فيكم. هاو جا موديلات جدد وين راهم دوك هكذا الباريس يطلع ال live. هاو تاع العيد اللي عندها بنتها بنها. ها جيو عند عمكم رشيد سلعه وسومه و importation. شوف الشبعه تاع البوص هذا، شوف فيه les couleurs. شوف ها شوف شوف ولاد. ها زاد واش نعطي لهم جديد والله. ها شوف شوفي البلغينه هذه. ها ها شوف هاي احنا ملكتي انا صوت لكم للصباط. ها شنو هي ذي؟ جوجل غوتشي غوتشي قريتها جوجل. زيد ها شوف ها شوف ها عسلم تاع الكناويه تاعك. شوف rose bonbon. شوف شوف عند عمكم رشيد المخلوق الشمس تسمى باينة باللي راح نتهلاو فيه. هاي la page تاعو، ها الاسم تاع la page ZFH Shoes. ها ZFH Shoes باللعنه. ها اكتبوا الاسم اللهنا زيدوا باللعنه في العربية دخلوا عمي رشيد حل page فيسبوك نبعثوا له. هي عنده ها يعني نعطيكم فيه. ها ها وحانوت ها.